السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد. هذا واحد ليكزيرسيس في الالكترونيك انالوجيك، ما عرفت واش كاين ديجا في شي اكزامان ولا لا. المهم هذا لي سيركوي ديال هذا ليكزيرسيس هذا. دونك غادي نشوفوا هذا التمرين، نخدموا نخرجوا لا فونكسيون دو ترانسفير ديالو. صراحه ما عرفتش واش كاين في شي تمرين هذا السيركوي ولا لا، مي واقيلا يقدر يكون في شي اكزامان، غير ما عقلتش. المهم دونك هذا التمرين غنخدموا معكم اليوم، نحددوا ليه لا فونكسيون دو ترانسفير ديالو كما كتشوفوا. دونك عندنا هنايا كما كتشوفوا عندنا هي السيركوي هكا داير، عندنا اي طونسيون دونطري و طونسيون دو سورتي، وعندنا واحد لامبليفيكاتور، عندنا لي ريزيستانس R1 R2 R3 والكوندونساتور والكورون. دونك انا هنايا حاولت ما امكن نرسم لي سيركوي هنايا باش زعما نربح الوقت. دونك هنايا كما كتشوفوا هذا لو سيركوي نورمالمون اللي كاين في ليكزيرسيس، باش نحددوا لا فونكسيون دو ترانسفير ولا في اس سور في او في هذا السيركوي هذا. دونك كما كتشوفوا عندنا هنايا R2 و C2 اون باراليل و R3 و C3 اون باراليل. دونك عندي الحق نردهم زد ايكيفالون. دونك كما كتشوفوا في هذا السيركوي هذا انا رديت هنايا زد ايكيفالون 1 و زد ايكيفالون 2. زد ايكيفالون 1 راه فيها R2 و C2 حيت هما اون باراليل، وهنايا زد ايكيفالون 2 هي R3 و C3 حيت هما اون باراليل. دونك كما كتشوفوا هنايا حتى لهنا مزيان. هنا عاوتاني اشنو درت حيت هادو اون سيري، يعني يمكن ليا نديرهم عاوتاني زد ايكيفالون. دونك هما هادو رديتهم هنايا زد ايكيفالون. دونك غادي نشوفوا كيفاش نخرجوا هاد لي زيد ايكيفالون باش نعوضوهم في دونك انا درت هاد لي زيتاب كاملين باش تسهل عليا القضيه، باش نستعمل ميلمان. هذا هو السيركوي الفينال اللي لقيت. دونك هنايا دابا غادي نابليكي لا تيوريم دي ميلمان ديريكتومون، غادي نخرج لا فونكسيون دو ترانسفير ديالي. دونك كما كتشوفوا هذا هو ليكزيرسيس. هنايا زد ايكيفالون 1 زد ايكيفالون 2، وهنايا زد ايكيفالون داخله فيها زد ايكيفالون 1 و زد ايكيفالون 2. دونك انا غير جمعتهم في هاد زد ايكيفالون كوم باش يبان ليا لا تيوريم دي ميلمان باش نستخدمها في هاد التمرين. دونك دابا غادي نبدا معكم لا كوريجي ديال هاد ليكزيرسيس هادو. دونك هنايا غادي نحتاجو هاد السيركو هنا باش يبقى قدامنا هنا نشوفوه. دونك ولا نخدموه هنايا، المهم معليش. دونك اشنو هي ميلمان؟ دائما عندنا ميلمان هي في موان ايكال في بلس ايكال هي في اس سور زد ايكيفالون بلس في او سور R1 le tout sur 1 sur Z équivalent زائد 1 sur R1 égale 0. هذه هي لا تيوريم دي ميلمان ديالنا. دونك الا ردينا هذا الطرف الاخر غيعطينا 0، دونك غيبقى لنا غير الفوق. دونك نديرو هنايا امبليك في اس سور زد ايكيفالون بلس في او سور R1 est égal à 0. دونك في اس سور في او علاش كنقلبوا حنايا كتساوي هي موان زد ايكيفالون سور R1. دابا حتى لهنا مزيان. دابا اش غادي نديرو؟ غادي نمشيو حنا نقلبوا على هاد زد ايكيفالون اكوا ايكال اش كتساوي. دونك راه فيها زد ايكيفالون 1 وفيها زد ايكيفالون 2، دونك خصنا نلقاو زد ايكيفالون 1 وزد ايكيفالون 2 باش ما نحرقش معكم المراحل. زد ايكيفالون الاولى هادي اشنو هي؟ فيها زد ايكيفالون 1 وزد ايكيفالون 2، دونك اون سيري هما. دونك غادي نحطوهم هكا، غادي نديرو حيتاش اون سيري غادي نديرو زد ايكيفالون ايكال زد ايكيفالون 1 بلس زد ايكيفالون 2. حتى لهنا متفقين. دونك هنايا غادي نقلبوا دابا على زد ايكيفالون اكوا ايكال ونقلبوا على زد ايكيفالون 2 اشنو كتساوي، ونحطوهم ونعوضوا باش نخرجوا زد ايكيفالون. دونك اول حاجه زد ايكيفالون 1 كما وريتكم في السيركوي، عندنا زد ايكيفالون 1 هو هذا داخله فيه R2 و C2 وهما اون باراليل. دونك غادي ندير 1 سور زد ايكيفالون 1. دونك غادي تكون عندنا هي 1 على زد ايكيفالون حيتاش هما اون باراليل. 1 كتساوي هي فيها R2 يعني 1 سور R2 بلس 1 سور زد C2 مزيان ايكال. هنايا غنوحدو المقام هي R2 زد C2 كتساوي هي زد C2 زائد R2، غير توحيد المقام. دونك غادي ندير هنايا امبليك زد ايكيفالون 1 كتعطينا هي المقلوب ديال هادشي، يعني هي R2 زد C2 سور R2 بلس زد C2. هذه هي زد ايكيفالون
مزيان. دابا غادي نحددو زد ايكيفالون 2 يعني 1 سور زد ايكيفالون 2 نفس لا ميثود حيتاش حتى هما زد ايكيفالون 2 حيتاش هو اون باراليل حتى هو يعني 1 سور ار 3 زائد 1 سور زد سي 3 دونك ايغال 1 سور ار 3 بلس 1 سور زد سي 3 دونك ايغال وحدو المقام هنايا ار 3 زد سي 3 هنايا تعطينا زد سي 3 بلس ار 3 امبليك زد ايكيفالون 2 اش كتعطينا هي المقلوب هي ار 3 فوا زد سي 3 على ار 3 بلس زد سي 3 دونك حتى لهنا مزيان. دابا غادي نرجعوا لزد ايكيفالون 1 نعوضوا زد ايكيفالون نعوضوا زد ايكيفالون 1 زائد زد ايكيفالون 2 متفقين. دونك غنديروا هنايا زد ايكيفالون ايغال زد ايكيفالون ا اللي لقينا هي ار 2 زد سي 2 سور ار 2 بلس زد سي 2 زائد زد ايكيفالون 2 اللي هو ار 3 فوا زد سي 3 على ار 3 بلس زد سي 3 دونك مزيان حتى لهنايا مزيان. دونك دابا اش غادي نديرو غنعوضو لي زامبيدونس بلي زيكسبرسيون ديالهم باش يتسامبليفا لينا ليكسبرسيون. دونك غادي نديرو امبليك زد ايكيفالون ايغال هنايا ار 2 زد سي 2 اش كتساوي هي 1 سور جي هي 1 سور جي سي 2 اوميغا متفقين معايا عامل لي ار 2 زائد هادي شنو هي 1 على جي سي 2 اوميغا شي غير تعويض غير عوضت لي زامبيدونس بلي زيكسبرسيون بلس ار 3 على جي سي 3 اوميغا فاكتور دو ار 3 بلس 1 سور جي سي 3 اوميغا. دونك دابا هنايا غادي غير نشرو دونك امبليك زد ايكيفالون ايغال ار 2 سور نشرو هنايا تعطينا هادي غتعطينا هي 1 الا نشرنا هادي تعطينا 1 زائد جي ار 2 سي 2 اوميغا مزيان زائد ار 3 سور 1 بلس جي ار 3 سي 3 اوميغا. هذا هو زد ايكيفالون ديالنا نأطروه هكا. دابا غادي نجيو للتعويض حنا فين خلينا لا فونكسيون دو ترانسفير في اس سور في او هي موان زد ايكيفالون على ار 1 دونك دابا زد ايكيفالون لقيتها دابا نجي غير نعوض دونك غادي نديرو هنايا في اس سور في او ايغال ناقص ما تنساوش ناقص ونفتحوا القوس زد ايكيفالون على ار 1 دونك غادي ندير ار 2 سور R1 facteur de 1 plus GR2 C2 oméga plus R3 sur R1 1 plus GR3 C3 oméga. حتى هنا مزيان. هاد R1 هي اللي كاينه في ليكسبرسيون ديال هنايا هاد R1 صافي دخلتها عليهم مزيان حتى هنا مزيان. دونك دابا هنايا وصلنا هاد ليطاب هادي اش غنديرو دابا خصنا غادي نوحدو المقام. دونك هنا غير توحيد المقام الموحد ديالنا هي R1 فاكتور دو 1 بلس GR2 C2 اوميغا فاكتور دو 1 بلس GR3 C3 اوميغا حتى لهنا مزيان. دونك هنايا غنوحدو هنايا دونك غنضربو R2 فوا 1 بلس GR3 C3 اوميغا زائد R3 فاكتور دو 1 بلس GR2 C2 اوميغا مزيان. توحيد المقام هنايا اللي درت صافي. دابا غادي ننشرو ليكسبرسيون دونك نحاول ما امكن نخدمها هنايا دونك حتى لهنا مزيان. دونك هنايا في اس سور في او ايغال غنوحدو ننشرو النشر هنايا دونك ايغال هي R2
plus G R2 R3 C3 أوميغا. هنايا هادي هي هادي دونك زائد R3 زائد G R2 R3 C2 أوميغا. مزيان. على هادشي كامل هي R1 فاكتور دو 1 بلس G R2 R2 C2 أوميغا فاكتور دو 1 بلس G R3 C3 أوميغا. حتى لهنا مزيان. دونك دابا غادي غير الماط غادي نديرو لي زيكواسيون ديال الماط وصافي. R2 غنرد حدا هادي R2 بلس R3 غادي نجيب هادي عند هادي. وهنايا الا لاحظتوا عندي جي R2 R3 جي R2 R3 اوميغا دونك غنعمل بهم جي R2 R3 اوميغا فاكتور دو C2 بلس C3. فهمتوا اش درت هنايا؟ عندي هنايا جي R2 R3 اوميغا بحال بحال عملت بهم بقات غير C3 زائد C2 يا هادي سور R1 فاكتور دو 1 بلس جي R2 C2 اوميغا فاكتور دو 1 بلس جي R3 C3 اوميغا. دونك حتى لهنا مزيان. اش غادي نديرو في هاد ليطاب هادي؟ غادي نعملو هنايا ب R2 بلس R3 دونك ايكال ناقص غنعملو هنايا ب R2 بلس R3 كلها عامل لواحد ديال هنايا زائد هادشي كامل على R2 بلس R3 زائد جي R2 R3 اوميغا de C2 plus C3 sur R2 plus R3. هادشي كله على R1 فاكتور دو 1 plus G R2 C2 اوميغا فاكتور دو 1 plus G R3 C3 اوميغا. مزيان حتى لهنا مزيان. دونك هنايا فاش غادي نعوض هنايا الا كتشوفوا هادي راه واحد لوغان ستاتيك اللي كيتسمى مثلا H0 يعني هادي غتولي عندنا هي H0 هنا. هذا هو الغان ستاتيك هو H0 وهنايا عندنا اوميغا. هادشي كله اللي بقى غادي يتسمى اوميغا 1 يعني غادي نديرو اوميغا سور اوميغا 1. وهنايا عاوتاني R2 C2 غنديرو اوميغا سور اوميغا 2 واوميغا سور اوميغا 3 كما كنا كنديرو في دي زيكزارسيس اللي فاتوا. وهذا كيتسمى لوغان ستاتيك يعني غيتسمى واحد H0. دونك H دو جي اوميغا هنايا غنديرو H دو جي اوميغا اش كتساوي لينا هي واحد H0 فوا واحد زائد جي اوميغا سور اوميغا 1 مزيان سور 1 بلس جي اوميغا سور اوميغا 2 زائد فاكتور هادي فاكتور دو 1 بلس جي اوميغا سور اوميغا 3 مزيان. دونك انا غنحطهم لكم هنايا افيك H0 كتساوي هي موان R2 بلس R3 سور R1 وعندنا اوميغا شنو كتساوي اوميغا هي هادي اوميغا هي R2 R3 فاكتور دو C2 بلس C3 سور R2 بلس R3 ولكن المقلوب ديالها حيتاش درت اوميغا سور اوميغا هي R2 بلس R3 سور R2 R3 فاكتور دو C2 بلس C3 اي اوميغا 2 كتساوي هي هنايا اوميغا على اوميغا 2 يعني كتساوي واحد على R2 C2 اي اوميغا 3 كتساوي لينا هي 1 سور R3 C3. هذا هو ليكزارسيس ديالنا. المهم الا ما فهمتوش كيفاش درت خرجت هاد لي فريكونس هادو غديروا عادي كاع بالديتاي غديروا مثلا هنايا 1 سور اوميغا 1 كتساوي هادشي 1 سور اوميغا 1 كتساوي هي R2 R3 فاكتور دو C2 زائد C3 سور R2 بلس R3 وخرجوا اوميغا 1. فهمتوا كيفاش الطريقه هكا؟ غدير مثلا هنايا 1 سور اوميغا 1 كتساوي هي R2 R3 فاكتور دو C2 بلس C3 sur R2
بلس ار 3 مزيان. دونك هنايا اوميغا 1 امبليك اش كتساوي لينا المقلوب، دونك هي ار 2 بلس ار 3 كما كنا كنديرو في لي زيكزيرسيس الاخرين، غير دابا هنايا ليكسبرسيون شويه كبير. دونك هذه هي اوميغا 1 كما كنا كنديرو عندنا لا فريكونس دو كوبور شنو كتساوي، هي 1 سور ار سي. دونك راه عندنا حنا اوميغا، وهنايا بحال هنايا في ليكزيرسيس راه كاين عندنا ار 2 سي 2 يعني اوميغا على اوميغا سي. متفقين معايا؟ المهم نتمنى تكونوا فهمتوا. هذا غير اكزرسيس خديته من الانترنت، يقدر يكون في هاد السيركو في لي اكزامان ولا في شي اكزامان ما عرفتش. المهم انا ما شفتوش في شي اكزام، انا خديت هاد التمرين من الانترنت. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا وكنشرح مزيان. هذه غير فونكسيون دو ترانسفير ديال هاد السيركو، او كاو خدموا او كاو تقدروا تحطوا ولا شي حاجه تعرفوا غير لا ميثود باش تحلوا هاد ليكزرسيس. هذا يقدر يكون دي كيسيون اخرين زعما لو دياغرام دو بود ولا سي سامبل غتخدموا عادي. الا قالت لكم زعما الا قالت لي لا كيسيون حسب الدياغرام دو بود وداكشي راه سهل، راه بحال هادشي ديجا شفناه زعما نفس لي كيسيون كيتعاودوا فهمت. دونك راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا. ما تنساوش دائما تابوناو معايا في لاشين باش يبقى يوصلكم الجديد. اي بون كوراج، الله يسر لكم الامور.